اليوم غادي نبريزونطيو لكم ستودنت برانش ديالنا. غادي نهضروا على شنو هي اي تريبل اي اون جينيرال، غادي نهضروا على اي تريبل اي ان سي اس ستودنت برانش، شنو كنديروا، شنو خدمتنا، شنو الفائده من هاد اي 3 زو، علاش تقدروا مثلا تدخلوا معنا، وبزاف ديال الحوايج. اذا كان عندكم اي تساؤل في هذا اللايف كتبوا لينا في كومونتير، وما تنساوش تشاركوا في الطومبولا، كاين اللين في كومونتير، كاين في الديسكريبسيون ديال الفيديو. دونك في هاد الطومبولا كيف ما كتشوفوا تقدروا تربحوا عام ديال الممبرشيب ديال اي 3 زو اللي كتسوى $27، وتقدروا كذلك تربحوا جوج بلايص في واحد الوركشوب عدا الجيت اللي دايرينها اون كولابوراسيون مع دي جي مايند. دونك بلا ما نزيد نطول عليكم، نبداو بشناهي اي 3 زو مع ايمان. دونك السلام عليكم. انا ايمان العساري، سكرتير جينيرال ديال لي 3 زو ان سي اس ستودنت برانش. اول حاجه نبغي نمونسيونيها بلي حنايا راه ماشي كلوب، حنايا واحد لا ستودنت برانش اللي تابعه لي 3 زو. شنو هي هاد لي 3 زو؟ لي 3 زو هي واحد لورغانيزاسيون مونديال اللي كتهتم بتو سكي اون ريلاسيون افيك لا تكنولوجي. كتهتم بالانفورماتيك، ريزو، تيليكومونيكاسيون، الكتريسيتي، الكترونيك، ما كان المهم اي حاجه عندها علاقه بالتكنولوجي. كتحاول تعمل دي بروجي، دي اكسبيريمونطاسيون، دي ريشيرش. هادشي هذا كامل علاش؟ باش تطور من التقدم والتعاون لومانيتي باش تزيد القدام. كيفاش تاسست هاد لي 3 زو؟ لي 3 زو كانت في الاول سيباري من دو اورغانيزاسيون اللي كانت لي ار او ولا اي 2 زو. وفي 1963 هاد لي دو اورغانيزاسيون جمعوا مع بعضياتهم وعطاونا لي 3 زو اللي باقا خدامه جوسكا بريزون. حاجه اخرى نبغي نمونسيونيها باللي لي 3 زو عندها واحد لا بيبليوتيك ديجيتال اللي كبيره بزاف واللي معروفه بزاف، هي الاي تريبل اي اكسبلور. هاد الاي تريبل اي اكسبلور فيها اكثر من 5 مليون ديال لي دوكيومون سيانتيفيك، وكل شهر كتزاد فيها 20,000 دوكيومون سيانتيفيك، وفيها اكثر من 1800 كونفيرونس، ولو تو دو تيليشارجمون كيوصل فيها حتى 12 مليون تيليشارجمون في الشهر. دونك هادو كيلكو ستاتيستيك غير باش تعرفوا شحال كبيره هاد لا بيبليوتيك ديجيتال. حاجه اخرى عاوتاني كتهتم بها لي 3 زو هي لا ريداكسيون ديال لي ريفو اي لي جورنو وحتى ليديسيون ديالهم. ليكزامبل ديال الاي تريبل اي سبيكتروم والاي تريبل اي سنسورز جورنال. فوالا كتهتم اوسي لا ستاندارديزاسيون دي نورم انفورماتيك. ليكزامبل اللي كنعرفو كاملين هو لي 3 زو 802.11 لا نورم ديال الويفي. دونك هادشي هذا كونسيرنون لي 3 زو. دابا غادي نهضر لكم على لي 3 زو كوميونيتي. لا كوميونيتي ديال اي 3 زو كتضم واحد العدد ديال 419 الف ممبر اللي منخرطين من 106 ديال لي بيي around the world. s'il te plaît كوثر قلبي لي سلايد سويفون. فوالا الوغ كيف ما كتشوفوا في لا ماب قلنا كاين 419 الف ممبر. 124 الف منهم سون دي ستوديون بحالنا، كيتقسموا 3422 ستودنت برانش من العالم كامل. الوغ لو ريست اللي كيبقى من ديك 419 الف اللي قلنا sont soit des professeurs universitaires, soit des chercheurs, des savants, ou là des gens في le domaine professionnel. هادشي هذا كيبين على لا ديفرسيتي اللي كاينه في لي ممبرز ديال في لي ممبر ديال لي 3 زو. نبغي نمونسيوني عاوتاني باللي هاد 160 دوله اللي كينتميو لها كاملين مقسمين 10 ديال لي ريجيون. بالنسبه للمغرب كاين في لا ريجيون 8 اللي فيها لافريك، لوروب والميدل ايست. الوغ دابا غادي نهضر لكم على لي 3 زو ان سي ستودنت برانش ديالنا حنايا. هي بعدا راها تأسست في 2013. c'était fondé par notre conseiller le professeur Mohamed Saïdi, ex-doyen de l'INSIAS et fondateur et ex-président de l'I3 Morocco section. الهدف ديالنا هو اننا نطوروا من لي كومبيتونس ديالنا، نبنيو نو كارير، ننميو القدرات ديالنا. هادشي هذا عن طريق لي بروجي اللي كنعملو.
وعن طريق لي كونفيرونس اللي كننظمو انصامبل. ليكزامبل ديال اي تريبل اي داي، و اوسي عن طريق لي كومبيتيسيون، ليكزامبل ديال اي تريبل اي اكستريم. Et donc voilà, bref, dès que le savoir-faire ou le savoir-être اللي ما كنقدروش ناكيزيسيوه في ان كور ماجسترال، كنحاولوا اننا نديفلوبيوه واننا نعوضوه اترافير لو باراسكولير. كنحاولوا اننا ننميو من لا كولتور انفورماتيك ديالنا، كنحاولوا اننا نزيدوا لو جارغون انفورماتيك ديالنا. Donc c'était tout. Là, l'IEEE ou l'IEEE NCS Students Branch, j'espère أنني يكون فيدتكم وأن المعنى يكون وصل لكم. Et voilà, merci. Je cède la parole à Kautar. شكرا إيمان على هاد البريزونطاسيون. دونك غادي نخليكم مع بوزياني محمد. السلام عليكم، معكم بوزياني محمد، responsable des ressources humaines في I3E NCS Student Branch. دونك بالنسبة لي نقدم لكم دغيا لي ممبر ديال I3E كوميتي ديالنا. دونك تو دابور غنبدا لكم بكوثر الشوباري اللي هي بريزيدون ديال I3E NCS Student Branch. اون غرو الخدمة ديالها elle assure la pérennité du club و elle dirige le club على حسب لا فيزيون اللي كتحط لنا في اول العام. زهير الغازي qui est le vice-chef et le responsable de la cellule event, هو qui assure le déroulement des événements des student branch ديالنا en ce qui concerne le guest ou la logistique de l'événement, etc. محمد بوزياني اللي هو انا، دونك انا خدمتي كناسيغي فيها لا كورديناسيون دو travail entre les cellules و chacun des membres داير خدمته، و bien sûr le recrutement des nouveaux membres I3E. شيماء إيمان responsable média، elle assure les posts à publier في les réseaux sociaux، أي حاجة عندها علاقة بلا médiatisation ديال student branch. إيمان العسيري اللي ديجا تلاقيتو بها دابا qui est la secrétaire générale de notre student branch. أنس بوعلي اللي مكلف هو بلا تريزوري ديالنا، دونك فلوس اللي داخلين وخارجين من عندنا. فهد عدني سيلول تشيتو، فهد كيتكلف بأي حاجة عندها علاقة بالكونتوني ديال الوركشوبس اللي كنديروهم تو طولون دو لاني، راهم موجدين جايين إن شاء الله العام هذا. Walid Bouraya, c'est le sponsoring. Il se charge premièrement du dossier sponsoring et de trouver des sponsors pour financer nos événements. Ilyes Taheri, Léon Mkelf, technical and graphical design. Ou enfin, Jad Zaraoui, le mentor, le conseiller ديالنا واللي كان هو البريزيدون ديال I3E العام اللي فات. دونك نتلاقاكم ان شاء الله في الريكروتمون ديال I3E. ونخلي معكم وليد بورايا pour plus d'informations على la cellule ديالنا. Alors, salam alaikum, je suis Walid Bouraya, responsable de l'aide l'âme de le sponsoring et la prospection au sein de l'I3E, les students branch, et aussi l'ambassadeur de l'I3E extrême de cette année avec Zoher. الوغ حنا في السيلول ديالنا شنو هو لو بيت ديالنا؟ هو كيف ما كتعرفوا شاك ايفينمون غادي خصو ما يمكنش يكون يدار هكاك، دونك غادي خصو واحد اون سبونسوريزاسيون، غادي خصو الفلوس باش يخدم. الوغ حنا الخدمه ديالنا هي انه نجيبوا لي سبونسور. باغ اكزومبل ان هاكاطون خاصنا نجيبوا ليه لي سبونسور باش نقادو البرايزز، باش نجيبوا باش نقدروا نطلعوا ليفينمون ديالنا للفوق ان شاء الله. يا اوسي لو بيت يعني فاش تكون عندك واحد الممبرشيب مثلا مع I3E، الا قلبت على دي سبونسور، حنا ما تنقلبوش غير على دي سبونسور اللي تيكونوا لوكال وعاديين، ماشي اون بو دير حنا ماشي بحال لي كلوب اخرين. حنا راه تقدر تجيب جوجل كوم ان سبونسور الا بغيتي، يعني خاصك تعرف ادوي و بيان سور لي مال ديال I3E، يعني @I3E.org
كيتعطى مع الممبرشيب ديال اي 3 او كيسمح لك انه لي زيمايل ديالك كاملين كيتقراو ان شاء الله من عند لي غون زونتربريز. ميرسي. ندوزو لا سيلول الماجيا اللي هي لا سيلول ميديا مع شيماء. Salam alaikum. Bon, je me présente, je m'appelle Himan Sheima, deuxième année ISEM, responsable de la cellule média de notre student branch. Alors, tout d'abord, je souhaite la bienvenue à les nouveaux NCAs. مرحبا بكم معنا. غنهضر لكم شوية على la cellule média وشنو كنديروا فيها. Alors, la cellule média représente l'image ديال 3 في cellule média we promote student branch ديالنا. كنهضروا على لي زيفينمون اللي غنديروا لي كومبيتيسيون لي توتو اي حاجه كتورغانيزيها اي 3 ستودنت برانش ديالنا في السيلول ميديا كنهضروا عليها. الوغ كيف ما قلت اون ميدياتيز اوسي لي زيفينمون اللي كدير لا ستودنت برانش. اون اسي اوسي دو كريي اون بون ايماج في ستودنت برانش ديالنا حيت سي تري امبورطون دافوار اون بون ايماج بويس كاينين بليزيور ستودنت برانش في المغرب. et on essaye surtout de créer une bonne image au niveau international. Alors pour ce faire, on écrit des articles, on partage tout ce qui est intéressant et mohim pour les élèves ingénieurs de l'NCAS, mais aussi pour tous les gens qui nous suivent sur notre page Facebook. Alors, je vous encourage tout d'abord d'intégrer I3E, حيت ما غتندموش وغتعلموا بزاف ديال الحوايج, et particulièrement d'intégrer la cellule média. Que vous soyez intéressé par l'écriture des articles ou هادشي ديال السوشيال ميديا ou non, راه غادي نتعلموا بزاف ديال الحوايج في لا سيلول ميديا وما غاديش تندموا, او ميم طون حتى لي زيد اللي عندكم تقدروا تطبقوهم على ارض الواقع. اي ميرسي بوكو. شكرا شيماء على هذه البريزونطاسيون. دونك كما قلتي بغيت نشير لواحد النقطه مهمه اللي هي لا ريداكسيون ديال لي زارتيكل, خصوصا في الدومين ديال الاي تي اللي كنقراو فيه حنايا في الانتياس. دونك فاش كتكتب مثلا ان ارتيكل وكتبارطاجيه سوا في لي ريزو سوسيو ولا في لينكدين, دونك كتخدم عليه, كتضرب عليه شويه ديال التماره, خصوصا الا كان بلونغلي كدير دي ريشيرش. دونك هاد لي زيفور الصراحه لي ريكروتور كاملين كينتبهوا لهاد القضيه, كيبغيو يشوفوا لي زوطخ اكتيفيتي اللي كدير من غير القرايه, وخصوصا الا كانت مثلا بحال هاد لاكتيفيتي ديال الريداكسيون دارتيكل. دونك كتبين باللي راه كتبارطاجي لي زانفورماسيون اللي عندك فوالا كما قال واحد الشخص في كومونتير هاشتاغ بالخف مع اي 3 دونك هذا واحد الهاشتاغ خدمت عليه العام اللي فات سيلول ميديا. كنا كنحاولوا نوصلوا لي زانفورماسيون دي بوست بالدارجه, والصراحه قلبوا هذا الهاشتاغ وفولويو لا باج ديالنا, حيت الصراحه بارطاجينا بزاف حوايج مهمين. وكاين اللي حتى كتبارطاجيو هاد لي زارتيكل عاد كيبدا يعاود يسول على داكشي اللي حنا ديجا كتبناه. دونك سي فريمون صراحه كيف ما قالت كوثر زعما تري انتريسون, وفاش كنبارطاجيو هذوك لي زارتيكل لي جون اللي كيقراو غادي يستافدوا بزاف ديال الحوايج, وحتى اللي كتبوا, حيت غالبا كنبارطاجيو على دي شوز اللي مثلا لا بيرسون اللي غتكتب كتكون ما عارفه عليها والو, وكيخصك تمشي وتبدا تقلب, ولي سوجي كاملين زعما اون غولاسيون مع الاي تي وداكشي اللي غتقراو في الانسياس. دونك je vous encourage vraiment d'intégrer les 3E et surtout la cellule média. وي كنقلبوا على دي سوليسيون كرياتيف كما قلنا باش نونغيشيسيو لا باج ولا ريزو سوسيو ديالنا. دونك لا سيلول ماجيا اللي كاينه هي لا سيلول ايفنت. الريسبونسابل ديالها هو زهير غازي, مع الاسف ما قدرش انه يكون معنا في اللايف اليوم. دونك لا سيلول ايفنت هي اللي كتكلف بالorganisation ديال لي زيفينمون, que ça soit des conférences, des webinars, des workshops, اي حاجه. كيخدموا الصراحه في السيلول ايفنت من الاول حتى الاخر, que ça soit la logistique, que ça soit انهم يصايبوا لي بوفي, يهضروا مع لي كونتاكت, يorganiser لا salle et tout ça. دونك ان شاء الله هذا العام زهير موجد لنا بزاف ديال لي زيفينمون غادي نهضروا عليهم من بعد, وكذلك كيقدر يخدم اون كولابوراسيون مع لا سيلول توتوريال, خصوصا الا كانوا عندهم لي طاش اون كومان, كبغيو ينظموا مثلا شي وركشوب اللي غادي يكون فيها شي دومين تكنيك.
دونك كيتعاونوا هاد لي سيلول بجوج. نخليكم مع فهد عدني اللي غيهضر لكم على هاد لا سيلول. شكرا كوثر. السلام عليكم، سميتي فهد أدني، شيف تشيتو. بغيت ندوي لكم شويه على السيلول تشيتو وشنو ممكن السيلول تشيتو انها تعطي لكلشي، ماشي غير لك نتايا. المهم السيلول تشيتو راه هي واحد لا سيلول اللي كتخليك انك تعاون بنادم او ميم طون قبل ما تعاون بنادم كتعاون راسك نتايا الاول. حنايا كنديروا دي وركشوب ودي توتوريال ودي كونفيرونس اون كولابوراسيون مع سيلول ايفنت. كنديروا دي توتوريال ابخي ما كان حنايا كنمشيو نقلبوا مثلا على شي سوجي. باغ اكزومبل حنايا هاد العام ان شاء الله غادي نديروا واحد الوركشوب ديال جيت اللي غادي ديجا غنجيبوا واحد الكونفيرونسي اللي غادي هو اللي غادي يديروا. باغ اكزومبل الوركشوب ديال الاردوينو اللي معاونين حنايا نديروا ديجا غادي ابخي لا ريكروتمون غادي نديروا واحد البتي تويتو بين لي مونبر ديال لا سيلول باش كلشي يعرف، باش كلشي ديك الساعه هو نخدموا جميع في الوركشوب. المهم لا سيلول تويتو اون جينيرال كتخليك انك تنمي الذات ديالك قبل ما تعاون الناس الاخرين. كنبغي زعما نرحب بكلشي حيتاش لا سيلول تويتو اللي هي واحد لا سيلول هاد العام ان شاء الله غتكون خدامه مزيان وغتكون خدامه بزاف. لاني ديرنيير مع ليكس شيف تويتو انس خالد درنا بزاف ديال لي وركشوب. كانت دي وركشوب ديال دوينا اون جينيرال على لي ميكرو بروسيسور مع سي محمد حلافي اللي كان ديجا مونبر معنا في لي 3 هاد العام ان شاء الله غادي يكون واحد وركشوب ديال جيت اللي ان شاء الله كاينه طومبولا اللي غادي دو بيرسون غادي يربحوا معنا 2 تيكي ليها. وكاين وركشوب ديال الاردوينو وكاين وركشوب ديال راسبيري بي وغندوي على لي ميكرو كونترولور و لي زوبيراسيون سيستيم اون طون ريال. وغنديروا سي بي مع اون كولابوراسيون مع زهير غازي اللي هو الشيف الشيف ديال السيلول ايفنت. ان شاء الله هذا العام غادي يكون بزاف ديال الحوايج وكنبغي نرحب بكم وشكرا بزاف. شكرا لك فهد على هذه البريزونطاسيون ديال لا سيلول تويتو. دونك من هذا المنبر كنبغي نشكر البيلوتاج القديم على لي زيفور اللي داروا كاملين، والصراحه داروا خدمه كبيره بزاف في اوسان ديال ستودنت برانش. غادي نعطيوكم كلك اكزامبل من بعد. نبغي نشكر كذلك انس خالد الشيف ديال سيلول توتوريال ديال في بيلوتاج العام اللي فات. دونك من غير الخدمه ديال لي وركشوب اللي كيكونوا غير محصورين غير على لي مونبر ديال اي 3 كانوا اوسي خدموا على الويب سايت ديال اي تريبل اي. دونك غادي نبارطاجيوه معكم كذلك. الصراحه الدراري اللي تطوعوا تستافدوا بزاف اون سو كي كونسيرن ديفلوبمون ويب، ليبرجمون، الدومين ايتترا، كاع داكشي اللي عنده علاقه بالويب. كانت تجربه زوينه خصوصا بالنسبه للناس اللي باقيين جداد. كان باقي ما وصل لا وقت بي اف ا لا حتى حاجه. دونك استافدوا من هاد ليكسبيريونس. اي كوما مونسيوني فهد اوسي. دونك هاد العام وجدي لكم جديد ان شاء الله غادي نهضروا على دي توبيكس اللي باقيين جداد. دونك ما تنساوش تجيو للريكروتمون. اي غادي ندوزو دابا للسيري الماجيه اللي هي لا سيري تكنيك مع الياس. السلام عليكم. دونك نقدم لكم راسي، الاسم ديالي الياس تغري، ريسبونسابل لا سيلول تكنيك و غرافيك ديزاين. دونك كندوي لكم على لا سيلول ديالنا. دونك برينسيبالمون لا سيلول ديالنا كتاخذ اون شارج لو سيبور تكنيك ديال لي اكتيفيتي وحتى لي بلاتفورم دو كومونيكاسيون في لي زيفينمون ديالنا. وكنخدموا اوسي على لا ريبريزونطاسيون فيزوال نوتر ستودنت برانش في لي ريزو سوسيو à travers ديزاين ديال لي سيبور ملتي ميديا بحال لي لوغو لي بانر لي فلاير و لي زافيش ديال لي زيفينمون ايتترا وحتى لي انفيتاسيون. و دان اوتر كوتي حتى لي فيديو يعني المونتاج و l'animation ديال لي فيديو بدي لوجيسيال سبيسيفيك. دونك جو vous encourage انكم تدخلوا ل 3 حيت هي فريمون اون اكسبيريونس زوينه بزاف. و برينسيبالمون لا سيلول تكنيك و غرافيك ديزاين حيت ماشي ضروري انكم يكون عندكم واحد الباك جراوند في الديزاين ولا في المونتاج باسكو غنديروا دي فورماسيون في هذا لاسبي هذا. و دوطر كوتي هادشي يعاونكم انكم تخدموا على البورتفوليو ديالكم في الديزاين وغيعاونكم انكم تانتيغريو الديزاين في البروجي ديالكم سواء في ديفلوبمون ويب او ديفلوبمون موبيل باش تخرجوا دي زابليكاسيون دو هوت كاليتي. ميرسي بوكو. دونك ميرسي الياس على هاد لا بريزونطاسيون اللي قلتي. دونك جو كونفيرم كاع الهضره اللي قال.
En ce qui concerne aussi le portfolio ديال design, que ce soit sur les sites web Behance ou bien Pinterest ou la Dribbble. المهم اللي كيخدم شويه الديزاين غادي يعرفني علاش كنهضر. حتى انا كنت مومبر في سيري ديزاين العام اللي فات. فالصراحه فاش كتحط في هاد لي كونديسيون ديال خصك تصايب دي بوستر ولا دي زافيش الباراسكولير، الصراحه كتعطي داك الشيء بكل حب وبالطاقه ديالك كامله، وكتبدا تقلب من هنا على الانسبيراسيون، والصراحه كتزيد تعلم بزاف د الحوايج. en ce qui concerne les logiciels ديال ادوبي، كما قال الياس ماشي ضروري تكونوا كتعرفوا هاد لي لوجيسيال باش تانتيغريو لا سيري ديالو. غادي يكونوا دي فورماسيون اي دي بيتي توتوريال باش تبداو وتعلموا شويه هاد المهارات اللي الصراحه سون انديسبونسابل في 2020 ولا 2021. maintenant غادي ندوزو للممبرشيب بينيفيتس ديال IEEE. دونك كما كتعرفوا ممبرشيب ديال E3 خصوصا بالنسبه للستودنتس كدير $27. دونك عندها بزاف د البينيفيت الصراحه. تقدروا الا عرفتوا كيفاش تستافدوا من ديك $27 اللي كتخلصوا، راه تقدروا ترجعوا اكثر منها ماديا ولا معنويا. دونك غادي نخليكم مع انس ابو علي اللي غادي يزيد يهضر لنا اون ديتاي على هاد البينيفيت. Salam alaikum. Donc, je me présente Anas Abou Ali, deuxième année GL, نوا treasurer في IEEE student branch هو اللي كيجمع الفلوس. دونك انا نهضر لكم اليوم على الممبرشيب بينيفيتس. الممبرشيب ديال E3 بالنسبه كاينين بزاف صراحه ديال الممبرشيبس اللي تقدر تعمل، مي بوغ نو حنا كنديروا الممبرشيب ديال لي ستوديون اللي كتكون $27 هو المينيموم. بوغ les bénéfices كاينين بزاف. gain of experience and open career doors. par exemple E3 هي très reconnue. donc الا حطيتي مثلا لي سيرتيفيكات اللي كتاخذ من لي فورماسيون ديال E3 ولا لي هاكاطون اللي كتشارك فيهم في السي في ديالك ولا الايميل ديالك في السي في، دونك لي بيان ريكوني. دونك يعطيك يفتح لك افاق كثار. دونك لي كولابوراسيون كاينين لي كولابوراسيون اللي كيداروا اونتر لي 3 عاوتاني كيعاونوك بزاف. كاينين كتقدر تاكسباندي النيتورك ديالك مع لي زي 3 الاخرين في اوتسايد الموروكو ولا ان موروكو، تلقى بزاف ناس وبزاف الحاجات اخرين. بالنسبه كاينين جلوبال نيتوركين كما ديجا قلت، يعني كتلاقى بزاف الناس من الاي 3 سوا دي ستودنت ولا دي سينيور. كاينين دي فيديو صراحه كاين لحهم جاد في لاباج نيت كيبينوا النيتورك ديال الاي 3 الناس اللي فيه في تونس. كاينين بزاف الناس يعني برا المغرب. كاين عاوتاني الايميل بروفيسيونيل ديال الاي 3 اللي كيخليك انك مثلا تصيفط بزاف لي زونتيتي. باغ اكزومبل كانوا قبل العام اللي فات كانوا صيفطوا لا نازا اللي هي ديجا عندها بيان سور دي كولابوراسيون مع لي 3 كانوا داروا معاهم واحد لا كونفيرونس. بيان سور هاد البروسيس كامل ما يمكنش ديرها بايميل عادي. دونك داك الايميل اللي كتعطى لك مع لي 3 عنده بزاف د البينيفيت. كاينين الايفنتس. الايفنتس كاينين بزاف صراحه. كاينين اللي تقدر تستافد منهم بلا ممبرشيب، بيان سور كاين اللي ضروري. دونك باغ اكزومبل بلا ممبرشيب كاين الاي واللي وبالممبرشيب كاين الاكستريم، كاين الانتربرونورشيب، كاين المادسي. انتربرونورشيب كان ديجا دار العام اللي فات وكانوا سيرتيفياو فيه الدراري ديال لانسياس. كاين المادسي اللي هو ديفلوبمون دي زابليكاسيون وفيه بزاف لي بري حتى هو. كاين IEEE كاين continuing education. بالنسبه لي كاين فيه بزاف ديال باغ اكزومبل في IEEE ملي كيكون عندك ممبرشيب كيكون عندك اكسي لللايبراري ديالهم. باغ اكزومبل ديال اكسبلور ديال سبيكتروم. باغ اكزومبل هنايا انا عندي ديال لي ماغازين ديال اكسبلور اللي كيوصلوني شاك مو. كيكون فيهم بزاف صراحه ديال لي زارتيكل اللي مزيانين. كلشي وين توبيك كتكون
باغ اكزومبل كاين الاي اي، كاين كوانتم كمبيوترز، سا ديبون كل شهر شنو التوبيك اللي كتكون صراحه تري انتريسون. كيكونوا لي سوجي اللي باقي ما كيكونوش ظهروا، دونك يكونوا يلاه بادين. دونك يكون عندك واحد ليدي حسن على شنو كي سباس و كي سباس في ديفيرون دومين، يعني في التكنولوجي، في الالكتريك، في لا ميكانيك، بزاف الحاجات اللي اي 3 كتشملهم كاملين. كاين بيان سور الاي تريبل اي اي ليرنينغ لايبراري و سبيكتروم از اوريدي منشنت. دونك نسيت صراحه ما هضرتش على لي كولابوراسيون. بالنسبه لي كولابوراسيون اي تريبل اي كدير لي كولابوراسيون مع لي اي تريبل اي ديال العالم كاملين. باغ اكزومبل عندنا هذا العام اون كولابوراسيون مع اي تريبل اي ديال لانسا فاس في لا كومبيتيسيون ديال الانتربرينور شيب. اي دونك كاين صراحه بزاف د الحاجات اللي ما نقدرش نقولهم في هاد البريزونطاسيون، بحال لي سكولارشيب اللي كيتعطاو ديال كاين الاي تريبل اي جوب سايتس and so many other things. so هادشي اللي كاين. ومرحبا بالدراري عاوتاني لي بروميير اني، مرحبا بكم. we are waiting for you for in the recruitment. هادشي اللي كاين. دونك شكرا انس على هاد البريزونطاسيون. شرحتي لنا فيها لي ديفيرون بينيفيس ديال هاد الممبرشيب. دونك كما قلت راه الا جيتو تشوفوا $27 راه ماشي شي حاجه قدام هادشي كامل. تقدر مثلا تبينيفيسي من الكتوبه اللي ديجا قال انس. دونك كو سا سوا فورم بابي ولا اوسي هنا كيف كتشوفوا لا فيرسيون الكترونيك. il y a aussi بالنسبه نوضح واحد الملاحظه ديال لا كومبيتيسيون ديال المادسي اللي هضر عليها. دونك كديفلوبي اون ابليكاسيون وكتشارك بها، وهذه واحد النبذه على البرايسز اللي كاينين. دونك فيرست بليس سكند بليس كيف ما كتشوفوا كاين جوائز ماليه مهمه. وحتى بالنسبه الى ما كنتيش ممبر في اي 3 il y a aussi la compétition ComSoc donc كيشاركوا فيها students. غادي نهضروا عليها en détail après. voilà donc الصراحه ما كاينش علاش ما تجوينيش لورغانيزاسيون اي تريبل اي اللي ديجا قلنا فيها اكثر من 419,000 ممبر. دونك غادي نباسيو دابا على الاكتيفيتيز والاتشيفمنتس اللي داروا سواء قبل منا ولا غادي يداروا في العام ديالنا. دونك اول ايفينمون ولا اكثر ايفينمون تشهرت به لانسياس هو هاد لا تيلي كونفيرونس مع لا ناسا. دونك كانت دارت في 2017. تقريبا الاغلبيه كان شاف هاد لو لايف ولا حضر ليه. اوسي كانوا لي ميديا، كانوا القنوات المغربيه وهضروا عليه في لي جورنو. وكاين اوسي في سيت لانسياس. دونك كانت اول مره شي يونيفرسيتي ولا شي ايكول كتقدر انها تهضر مع لا نازا اون لايف في العالم العربي. il y a aussi la compétition IEEE Extreme. donc déjà هضرنا لكم عليها في لي جروب وفي لا باج فيسبوك. اوسي كانت دار عليها لايف. دونك هاد لا كومبيتيسيون ديال اكستريم هي صراحه واحد لا كومبيتيسيون مهمه ديال البرمجه، ديال كومبيتيتيف بروغرامين الا كنتو كتعرفوه. دونك كيف ما كتعرفوا باللي الكودين كويستشنز هما اللي ولاو كيتستعملوا في بيج كومبانيز بحال جوجل، ابل، فيسبوك، امازون الى اخره. الكومبانيز كاملين ولاو يقدروا انهم ما يشوفوش كاع لي زيكسبيريونس ديالك ولا في اين دومين خدام. اول حاجه كدوز فيها زعما في الريكروتمون كدوز دي بروبليم ديال سي بي باش كيشوفوا ليسبري الغوريثميك ديالك واش كتعرف بروبليم سولفين في اي كونديسيون تحطيتي، ويشوفوا واش كتكتب واش عندك ان ريزونمون لوجيك واش تقدر تريزوني سميتو. دونك مهم بالنسبه ل 2018 كانت صراحه بطل ريكورد او نيفو ناسيونال. كانت ليكيب اللي متكونه من المهدي عسالي، دريس خليل ومعاد ناصري. دونك قدروا انهم يتكلاساو ويباطيو الريكورد ب 58 من اصل 4093 ايكيب اللي شاركت في هذه لا كومبيتيسيون. الصراحه هاد التجربه ديال الاكستريم كنا هضرنا لكم عليها في لاباج لي روتور ديكسبيريونس ديالهم. تقدروا تعاودوا تشيكيهم، والصراحه كينفعوا بزاف في السي في وفي
في لي ريكروتمون سواء ديال لي ستاج بي اف او ولا اوسي في الخدمه فاش كيشوفوا ان عندك هاد ليسبري الغوريثميك وقدرتي انك تكلاسا مزيان في هاد لي كومبيتيسيون المعروفين. ils m'ont dit aussi que وصلهم دي زوفر بسبب هاد لا كومبيتيسيون دونك كياخذوا اوسي عليها سيرتيفيكاسيون دونك مع الاسف الديدلاين تسالا ولكن باقي العام الجاي ان شاء الله. كومبيتيسيون ديال الاكستريم كنا هضرنا على ليكيب الثانيه اللي اوسي باطات ان ريكور اللي هي متكونه من صابر ام حيده محمد ايت الرامي وعندنا العبار. دونك هاد ليكيب قدرات انها تكلاسا الاولى في المغرب في هاد لا كومبيتيسيون وتكلاساو 287 من اصل 500 من اصل 5015. نبغي نشير انه لي 3 زيكيب الوالا في هاد لا كومبيتيسيون او نيفو المغرب كانوا 3 من الانسياس. فوالا دونك صراحه تجربه تستاهل انكم تخوضوها و زعما علاش تضيعوا راسكم. بالنسبه لا كومبيتيسيون التاليه اللي غادي نهضر عليها هي لا كومبيتيسيون ديال اي تريبل اي كومسوك. دونك كيف ما كتشوفوا حتى هي كتعطى فيها اون سيرتيفيكاسيون. دونك الهدف من هاد لا كومبيتيسيون هو انه كديفلوبي واحد لابليكاسيون كتشارك بواحد ليدي وكديفلوبي واحد لابليكاسيون. دونك ليكيب ديال البيلوتاج العام اللي فات قدرت انها تاخذ اون مونسيون دونور وجات كذلك هي الاولى في المغرب وفي دونك غادي نوريكم في النافيغاتور لا كومبيتيسيون اللي كيشاركوا فيها الناس من العالم كامل ولي جوري كيكونوا سميتو لي جوري كيكونوا من العالم كامل. دونك كيف ما كتشوفوا هنا باغ اكزومبل هاد لا كومبيتيسيون خاصها غير لي زيتيديون. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا لي زيكيب اللي شاركوا واللي كيربحوا 3 كيربحوا دي بري صراحه مهمين. دونك كانوا ليكيب ديال لانسياس كانت مشاركه مع دي زيكيب من ام اي تي ايكيب من بكين يونيفرسيتي في تشاينا ودوطخ الصراحه. وقدرات انها ليكيب ديالنا تحت البلاصه مهمه في هاد لا كومبيتيسيون. دونك لابليكاسيون اللي كانوا ديفلوباو عندها علاقه ب crime reporting و alert application alert زعما. دونك غادي ندوزو الاوتر ايفينمون اللي كان اللي هو IEEE Region with Entrepreneurship Initiative اللي كانت شاركت فيها ليكيب ديال دريس خليل. دونك ليدي ديال هاد لا كومبيتيسيون هو كتشارك بليدي ديال واحد ستارت اب و ليدي اللي شاركوا بها ليكيب من لانسياس هي لابليكاسيون بلانتيفاي. دونك هي واحد لابليكاسيون اللي غتخدم بالانتيليجنس ارتيفيسيال والهدف ديالها هو انها تشوف عن طريق الكاميرات المحصولات الزراعيه فين هما اللي وتعلم الفلاح قبل ما يتضرروا ليه اكثر دوك المحصولات الزراعيه ديالو. دونك كيف ما قلت باش انك تكون ممبر في IEEE كتكون عندك واحد لا شانس باش انك تشارك في بزاف ديال لي كومبيتيسيون تربح بزاف ديال لي سيرتيفيكاسيون اللي تزيدهم في السي في ديالك. اوسي بالنسبه لليكيب اللي شاركت في هاد لا كومبيتيسيون دونك كانت عندها لا شانس حيت تاهلات او نيفو ناسيونال كانت عندها لا شانس باش انها تمشي للتبارة في لي فينال في السويد و IEEE كانت غتخلص عليهم لي فري كاملين كو سوا البيي لوتيل الماكله ايتترا. اوسي كاينين لي كونفيرونس دونك الا مثلا شاركتي بشي ريشيرش ولا بشي بروجي في دوك لي زيفينمون ديال IEEE وكان مثلا في شي دوله اخرى دونك كتقدر انك تابلاي ليهم ويخلصوا عليك جميع التكاليف. ندوزو الان لي زيفينمون اللي داروا العام اللي فات من بعد ما سالينا لا بارتي ديال لي كومبيتيسيون. عندنا ليفينمون ديال تشات بوت. دونك كيف ما كتشوفوا هنا لي زيتيديون ديال ستودنت برانش ديالنا العام اللي فات كانت هاد الوركشوب اون كولابوراسيون مع IBM.
تعلموا فيها كيفاش يصايبوا تشات بوت، وكانت الصراحه كانوا صايبوا ويب سايت وهوستا وتبارطاجا معنا العام اللي فات. ندوزو ليفينمون الثاني اللي خدمت عليه لا سيلول ايفنت العام اللي فات. دونك كانت واحد لا فيزيت تكنيك الاي بي ام كلاينت سنتر في كازابلانكا. وكانت واحد الورك شوب صغيره على ديبلويمون ديال لي ميكرو سيرفيس في الكلاود ديال اي بي ام. دونك لي زيتيديون كانت عندهم فرصه باش انهم يكريو كونت في الويب سايت ديال الاي بي ام ويخدموا بالكلاود ديالو ويشوفوا داكشي كي داير. دونك هذه هي الورك شوب ديال جيت اللي هضرنا لكم عليها. دارت العام اللي فات. دونك لي زيتيديون ديال ستودنت برانش ديالنا استفدوا من دي نوسيون مهمين في الجيت، خصوصا البيزكس بحال مثلا شناهي كلون، شناهي فورك، شناهي بول ريكويست اتسيتيرا. كانت دارت فيها سيونس وحده. دونك هاد الورك شوب كانت بلانيفي انها تكون مجموعه ديال لي سيونس باش في الاخير يقدروا المتشاركين انهم يماتريزيو هاد لوتي ديال فيرسيون دو كونترول ولا جيستيون دي فيرسيون. دونك مع الاسف دارت سيونس وحده، ولكن ان شاء الله غادي نكملوها هذا العام. عذرا على هذا العطب. دونك كما قلت فينا كنحضر فيه مسيو شهاب عثماني اللي هو سوفتوير انجينير في اس كيو ال، وكذلك ديفلوبر في جافا سكريبت. دونك عنده اكسبيريونس كبيره في لو لونغاج جافا سكريبت. دونك كنحضر لهاد لو لايف باش يجاوب على كاع لي كيسيون ديال لي ستوديون ديال الانسياس en ce qui concerne le langage JavaScript ou là aussi les autres frameworks dialo, ou t'as des retours d'expérience en ce qui concerne les stages ou là les critères باش كيقبلوا les développeurs في SQL ou aussi شنو ممكن تبيلدي في بالجافا سكريبت. دونك هضر لنا على هاد لا تكنولوجي اي اوسي جاوب على كاع لي كيسيون ديال اللي تحطوا في اللايف. دونك كانت اون اوبورتونيتي باش انكم تسولوا ان اكسبير في هاد لو دومين. دونك مسيو شهاب هو خدام ماشي خدام. دونك هو في من بين لي زورغانيزاتور ديال ليفينمون ديال رابات جي اس. دونك هو واحد ليفينمون اللي كيجمعوا فيه لي ديفلوبور ديال جافا سكريبت اللي من الرباط، وكل مره كيديسكوتيو شي توبيك عنده علاقه بجافا سكريبت. اوسي في لا بيريود دو كونفينمون كان دار هاد لو لايف على لا ترانسفورماسيون ديجيتال اللي داروا لنا مسيو فيصل بن عشو. دونك سي ان لوريا دو الانسياس اي كنشارك معنا لي ريتور ديكسبيريونس ديالو اوسي لامباكت ديال الكوفيد 19 على لو موند ديجيتال. كنبغي كذلك كما قلنا لكم هذا هو الويب سايت ديالنا اللي خدمت عليه لا سيلول توتوريال. كانوا صايبوا العام اللي فات وتعلموا فيه الدراري ديفلوبمون ويب والهوستين وكيفاش تشري دومين وكيفاش تصايب ايميلز بداك الدومين. بغي نهضر لكم على لي زيفينمون اللي درنا حنايا فاش طلعنا بيلوتاج في اوت. دونك اول ايفينمون درناه هو اي تريبل اي داي. كان صراحه ان لايف تري انتريسون. دايوغ اللي ما حضروش غادي تلقاو اللين ديالو في لاباج فيسبوك و اوسي في لاشين يوتيوب. غادي تلقاو داكشي مفرق الفيديوهات مفرقين بشاك سبيكر. دونك كنا جبنا هاد ليفينمون انترناشونال سبيكرز اللي هضروا على التجارب ديالهم في الدومين ديال اوغمانتد فيرتوال رياليتي. هضروا لنا اوسي على لو دومين ديال ميكس رياليتي و extended reality. دونك c'était très intéressant صراحه. وقدرنا حنايا كمومبر في ستودنت برانش ديالنا اننا نكبروا النيتورك ونكونيكطاو سواء في لينكدين مع هاد الناس واستفدنا الصراحه بزاف من داك اللايف. دونك غادي تلقاو كما قلت في لاشين يوتيوب ديالنا لي فيديو مقسمين بشاك سبيكر، وغادي تلقاو في الديسكريبسيون لي لين ديال لي سلايد اذا ما بانوش مزيان لكم في الفيديو. ثاني لايف درناه هو على IEEE Extreme.
داروا لنا زهير غازي ووليد بورايه دونك شرحوا لنا اكثر شنو ديالاش هاد لا كومبيتيسيون وعطاونا اوسي دي سيت ويب فين انكم تقدروا براكتيسيو سي بي كذلك غادي تلقاوه في لاباج فيسبوك وفي لاشين يوتيوب ديالنا ليفينمون الجاي ان شاء الله غادي يكون هو IEEE Region 8 Entrepreneurship Initiative دونك الصراحه غادي يكون واحد ليفينمون كبير حنا كنوجدوا ليه دابا علاش لا جربوا انكم تشاركوا قلبوا من دابا على شي ايدي انوفونت ديال شي ستارت اب بداو توجدوا البيتش ديالكم بالنسبه لليكيب اللي كانت شاركت العام اللي فات من لينسياس وتاهلات اللي فينو غادي تلقاو الفيديو ديال البيتش ديالهم ديال المسابقه في لاشين يوتيوب ديالنا باش تشوفوا تاخذوا اون ايدي دابا غادي نهضروا على شنو علاش خدامين هذا العام دونك كما قلت خدامين على لي كومبيتيسيون اول وحده غادي دار هي IEEE اكستريم مع الاسف كما قلنا الديدلاين سالا غادي تقدروا اي واحد تسجل في هاد لا كومبيتيسيون كو سا سوا خدم مزيان ولا ما خدمش غادي ياخذ اون سيرتيفيكاسيون من عند E3E il y a aussi un hackathon كنوجدوا ليه حتى هو غادي نعطيكم بلوس دو ديتاي قريبا الصراحه احنا خدامين عليه غادي تكون شي حاجه كبيره ان شاء الله il y a aussi d'autres training و events donc نخليكم مع فهد كما قلنا فهد موجد لينا بزاف ديال الوركشوبس و trainings que ça soit في الدومين ديال السيكيورتي بلوكشين امبيد سيستمز دونك واخا مع كوفيد غادي يكون داكشي اونلاين ولكن ان شاء الله غادي نديرو جهدنا كامل باش يكون الوركشوبس فيهم افاده اكثر وغادي يكون براكتيس قدامكم اوسي لي ايفنتس اللي غادي نديرو دونك في حالات ما اذا ما رجعناش بريزونسيال موجودين دي زيدي ديال دي لايف ودي توكس بحال هذاك ديال جافا سكريبت غير هو غادي نهضروا على بزاف ديال التوبيكس غادي نحاولوا نخرجوا من لو كادر ديال شنو كتقراو في لي موديول في لانسياس غادي نجيبوا اكسبيرتس دونك بالنسبه للناس اللي ديجا بدينا كنكونتاكتيهم غادي نحاولوا نهضروا شويه على الاوبن سورس حيت شفنا انه بزاف ديال لي زيتوديون الصراحه ما عندهمش ايدي على هاد لي دومين دونك هذا هو الهدف انه نقربوا الناس من بزاف ديال لي دومين اللي خصهم يكونوا عارفينهم اوطون كو انجينيور في الاي تي غادي نهضروا اوسي على دوطخ تكنولوجي ديال جافا سكريبت و دوطخ فريم ورك دونك ما تازيتيوش انكم تغوجوانينا حيت غادي نكونتاكتيهم ان شاء الله دونك غتكون عندكم اوبورتونيتي باش تهضروا معاهم مباشره ويجاوبوكم وتعاونوا في لورغانيزاسيون ديال هاد ليفينمون دونك فهد عندك شي حاجه تبغي تضيفها لا صافي راه تقريبا راه كلشي هو قلتي ياك صافي دونك هادشي كامل اللي قلت واللي شرحوا البيلوتاج قبل مني على نيتوركين الاهميه ديال لورغانيزاسيون دي 3 راه ديجا غير داك الايميل اللي كتاخذ ديال @e3e.org راه فيه الخير بزاف كيقدر يفتح لك بزاف د البيبان سواء في ستاج سواء في لي بي اف او سواء في اورغانيزاسيون كما قلنا راه غير داك الايميل يقدروا انهم يكونتاكتيو النازا اوسي كاين لي كومبيتيسيون اللي هضرنا عليهم اللي ما تقدر تشارك بهم الا الا كانت عندك ممبرشيب ديال E3E وكاينين دي بري ودي سيرتيفيكا كما هضرنا عليهم اوسي الا كنتو مازال ما مقتنعينش بهادشي كامل اللي قلنا يلسيفي انكم تقلبوا على E3E في جوجل جو بونس راه E3E معروفه بزاف ديجا باغ اكسبيريونس ديالي انا ولا ديال اوتر اللي معايا في بيلوتاج اون فوا كيشوفوا لي ريكروتور في السي في
E3E دونك يلاه كتبغي تشرح ليهم شنو هي E3E كيكونوا ديجا عارفينها وتيقولوا باللي راه اون زعما اون لونور انه يجي عندنا شي ستاجير اللي ديجا عنده اكسبيريونس بحال هادي. شكرا لكم بزاف حيت حضرتوا معنا في هذا لو لايف. نتسناوكم في الريكروتمون وما تنساوش تتابعونا في لي زوتر ريزو سوسيو. ديجا شوفوا لا باج ولا لو بلوغ ديالنا في ميديوم كنكتبوا دي زارتيكل تري انتريسون تما. شوفوا لا شين يوتيوب كما قلت فيها لي زيفينمون اللي ديجا درنا. غادي تلقاو اوسي لي زيفينمون القدام اللي هضرنا عليهم كو سا سوا ديال لا تيليكونفيرونس ديال نازا ولا الوركشوب ديال التشات بوت ولا لي زوتر ايفينمون اللي درنا كاملين في لا شين يوتيوب. دونك شكرا لاي واحد بقى لو لايف تاع اللعبه. سلامه.